الزعيم الديري على المايك، ابو جيل بن دير الزور على البيك، العقرب الشباوي على الهاوس. تعال اصعد ابن القحبة صاروا غيري صاروخ حلب، راح انيج طيز اختك الجبان، انيج اهلك اني والعربان، انيج اختك اني سكران، اضرب طيز امك بالعصاية الرمان، انيج طيز اختك بنص الوديان. تعال ابن الحيوان اسلم لي طيز اختك اللي يسمونها ليان، انيج اختك بالديوان. تعال ابن القحبة ابن الضرطان، تعال انيج اختك اني بكاران، انيج اختك بالبيكان، واخلي اختك تقول لي شكران، انيج طيز اختك اني السمان. تعال ابن القحبة سمعان، راح انيج اختك بالقبان، وانيج كس اختك الذبلان، وانيج اختك الفان، وانيج طيز اختك اني والفنان، اخلي تجي تقول لي عركان. تعال ابن الحيوان انيج اختك اني والفرسان، انيج امك اسبب لها السرطان، راح انيج طيز اختك اللي يسمونها كيان. تعال يا ابن الزربان، تعال انيج اختك بعد زمان، انيج كس اختك بزب الفلحان، وتحجب كس الفنجان، انيج اختك انيج طيز امك حتى بجنب البركان، وافضي على طيز امك الجزدان. ابن القحبة على طيز اختك.